بابا. واش؟ شحال راك تخدم ساعة في النهار؟ 9 سوايع. شحال راك تخدم نهار في السمانة؟ نخدم في 6 أيام. وشحال راك تخدم شهر في العام؟ 11 شهر و10 أيام. وشحال عندك نعام وانت تخدم؟ 30 عام. وقتاش تدي la retraite مالا؟ ديتها خلاص. مالا علاه راك تخدم؟ مازال يسحقوني في المصنع. نتاع من المصنع؟ متاع واحد صاحبي. وقداش قاعد صاحبك يخدم باش فتح هذا المصنع؟ 4 سنين. بابا معليش نسقسيك. واش؟ علاش راحوا لك 30 عام من عمرك وانت تخدم عند واحد خسر قرب سنين من عمره باش يفتح المشروع تاعو، وما حبيتش تخسر 4 سنين من عمرك باش يخدموا عندك الناس طول عمرك؟ ها؟ يا طفل نسقسيك. واش؟ واش قلت لي قبيل على التليفون؟ ايه، اعطيني باش ندير الانترنت. مالا روح تشوف، خسر 4 سنين من عمرك وكي تترفه دير الانترنت طول عمرك. ها.